يا دموازيل ما باردون شوي، وين الاورانج تبعيتي اللي ساعة تلتة؟ سوري احنا اسفين، ثانية هلا بده يكون فريش بليز. ثانية بسرعة احنا بنروح فين صح؟ جاي هنا عند الدكتور. بردانة؟ حدا بردان؟ برد كثير اليوم. عايزين نقعد على الحكي كثير بردان. أنا بردانة. أنت مش بردان؟ يعني بردان ولا مش شوي؟ ما بتعرف؟ لا ما شايفة أنا عم بسألك. عادي. شو عادي؟ أنت بردانة؟ كثير. ولا لو ما عم جاوبت بتتخطى منك. إيه الجو برد بتحب أقلعك مش هتطلع معي من هلا؟ لا ما بتنفع تصير جاكيت تبعيتها. آه ما بقول برد بس الجو متحرر وبرد فجأة كيف؟ بس لا هي ولا كثير جونتي بتعطيني جاكيت تبعيتها بس ما بتبقى عتيبه يعني مش معلش ما مش جو لو انت لابسه بينك وانا لابسه جرين ما بتزبط يعني ثانك يو بس هيك انت احمر بيبقى عتيب انا بحب الجرين انا اذا بدك اعطيني شوي اه لا لا سيت شو مضمونة؟ من في عادي عادي إني شو مضمونة؟ عجبت أنت أول مرة تشوف حدا مصري جوتي تسلميني أنا بيقولوا مجانين المصريات ما طلعت مجنون أنا مجنونة؟ نو بيقولوا آه هلا أنا ما بعرف أنت إذا مجنونة أو لا أنت مجنونة؟ لا في اليوم ممكن تسأليه فيها بقى لا لا هاي أختك؟ أنا أخوتي للأسف يعني طب خلص اتركوا بقى إذا للأسف لا ما بدك تتركها؟ لا ما تتركها شو لا معلش ما هو مكبت فيك شو؟ يعني هو متمسك بيا بس عينك كثير زرق يعني اوفر ليش هلا بتعمل الزرق؟ والله دي الحاجة اللي كانت عجباني مش عارفة اشمعنى يعني لا هو بحب عليها الخضر لبنان حلوين لا أكثر أحلى بعدين شكلها حتى لانسز ما بعرف أنا عيوني ناتشورال سوري انا صريحه بتتضايقي؟ لا خالص يا حبيبي ولا اي حاجه مش اي مشكله بس هو يعني دي الحاجه الوحيده اللي ممكن تمثلي ناتشر ايه؟ وجهه نظرك؟ اه اه قصدك عندي شيء تاني مانو ناتشرال؟ تقريبا اه والخاري مثلا مانو معمول تمي؟ كمان لا ما بحب التجميل حلو هيك الله خلقنا الحمد لله تعالي تركها عم تحكي تعالي اقول لك تعالي تحكي انا وياك بحب اتعرف على العالم هول العالم مسألين ما حكيت عنهم كثير ايه شو استنى شوي طب يا ماشي لي لا ما معقول شو بدك تخبيه واذا خطبتي وما عنده فريندز وبصير في رفقه طب ماشي لا ما فيك تكوني معقده هالقد بردون يعني شو هيدا عم تخليه يحكي مع حدا شو اسمه؟ علي ليه شو بحب هالاسم يا ويلي علي شو هالاسم؟ ايوه اهلا ازيك عامل ايه بص انا اسمي ريم الحقيقي يعني احنا بنعمل هنا برنامج مقالب ده مش حقيقه فاحنا المفروض عايزين نعمل مقلب في مراتك طب هي خطيبتك خطيبتك اوكي بتعصب من ايه اكتر حاجه بتعصبها ايه الغيره بتغير عليك اه ماشي اول بص انا اسمي ليلي هتبقى اسمي ليلي اوكي واول ما انت تشوفني اللي هو اتوتر خلاص انا قصه حب قديمه تمام يلا خلينا نلعب بقى علي ايش علي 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 ادم تعالى اه بابا بأي طلعت لكم مبين عليك صغير اه وليش عم تقولي خطيبه اه هو انت مبسوط هنا ولا انت ايه بالظبط في ايه ما تسيبها تتكلم شويه ليلي تعالي بنيش شوف في علي انت بتهزر لا هو عم بيحكي عن جد ما عم بيهزر ليه بده يهزر سيبها تتكلم شوي ايش هي الكلام اللي تكلمت خلص ليك ما هي ما بدها اياك هلا كنت عم تحكي لي انه ما بتحبك بتعرف واحد ثاني انه كانوا بدهم يخطبوا بس اهلها غصبوه عليك شيء بتبوظ السيره شوي بقى
لبنانيه. اسكتي شويه. ايه؟ شوفي. بتقولي شوفي؟ جنسيه. اسكتي شويه يا ماما. انت بتقولي اسكتي يعني. ايه عادي اسكتي شوفيها ما عم تحكي كتير ما في سعاد. من فضلك بقى تعالي كده. لا لا لحظة لحظة ما بدي تعدي حد. لا سوري ما بديك تعدي حد. ما بديك تعدي حد. لا خش تاني شوية بس كده على راسك من فضلك خش جوه. شو أنا سيارة للكنيسة؟ لا خش جوه. لا خش جوه. فعلا مش هتبقى يا بنتي يا عزة. اتفضل خش جوه علي. بس تحكي ما تعملي ايدك هيك ما حلو ما حلو. فضلك خش جوه. شفتي مانك جونتي عشان هيك بده يتركك. معك حق منى هيك ما عندها قلوب. خش جوه علي. لا عم تعدي عليك يا علي. يي ما بيستعيط عليه هيك عيب قدام اون بيبليك. تعالي خش جوه بقولك. خش جوه ما بحبش كده قلت لها خش جوه في ايه هو انا جايه لا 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 جايه بروح اطلع طب خلاص انت بتطلعي اطلعي طب خلاص خش خلاص ما بدي اتحدي ما بدي اتحدي يا الله حاربوا اتفضلي اتفضلي علي ما تحكي مع بغيابه اتفضلي شكلك اجريسيف اتفضلي بتعرفي بدك تغيري اللينسز يا ماما غيري اللينسز بخافوا